شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم راح نسوي فيديو عن تغيير راديتر السيارة. مثل ما تشوفون هذا الراديتر امامكم شلون متضرر وقاعد يعبر المي مالته للخارج. طبعا اول ما نبدي نفتح دني البراغي، مثل ما تشوفون هاي براغي البنكات وبراغي القاعدة مالته، القواعد دني الاثنين. طبعا دني 12 البراغي مالتهن، نفتحهن ونرفع ذني القواعد. بعدها نفتح البراغي مال البنكات. طبعا براغي المراوح هن 10 حجمهن، 3 براغي. نفتحهن حتى نطلع المراوح مال الراديتر. طبعا الراديتر قبل فترة ان فطر من فوق وقام يطلع المي، فاني ما بدلته بسرعة، ظليت فترة بيه. وطبعا احط له مي مقطر، ومثل ما تشوف ما شفتوا انه المي المقطر رأسا زنجر وقام يصير بيه صدأ، فيعني هذا غلط. لازم واحد يخلي مي مال الراديتر، فاني بس ما خليت مي مال الراديتر لان مثل ما تعرفون انه مفطورة الراديتر راح يطلع كله وطبعا مي الراديتر الاخضر الزيتي غالي، مو مثل مي المقطر. وطبعا هسه من راح ابدلها راح نخلي لها مي اخضر زيتي. ومثل ما شفتوا هاي المراوح بس نفصل الفيش ونرفعها بعد ما نفتح البراغي مالتها الفوق، ترفع بسهولة هكذا. هسه حاليا انتهينا. هسه نفتح الجوينات الجوا. طبعا هذا جوين مال مي مربوط بالراديتر، وهذا صوندا مال دهن مال جير. صونتين مربوطات، وحدة داخلة ووحدة طالعة ترجع للجير. هذا شغلتها تبرد زيت الجير. طبعا هذا بالسيارات الاوتوماتيك فقط تكون موجودة هاي الصوندات. فايضا نفتحهن. طبعا ايضا قفايص شغلتهن سهلة، نفتحهن بس نرفع القفيص ونفتحها. نرفعها. شفتوا هذا وقع منها زيت مال جير هيدروليك مثل ما تشوفون احمر. بقى عندنا انه هي مربوطة ويا راديتر المكيف. هاي البراغي ال10 مرغية نفتحها. هادني صار من الصفحتين 10 نفتحهن حتى نفصلها عن راديتر المكيف. مثل ما تشوفون طلعت فقط بس نفتح البراغي ذني تطلع لنا بسهولة. شوف شلون حالتها تعبانة. شوف القزان هذا الفوق شلون مكسور، مفطور بهالطريقة وقاعد يطلع المي. طبعا بالنسبة لبعض الاخوة سيقول يعني لو نبدل فقط قزان. لا اصدقائي، طبعا الراديترات القديمة يعني تعبانة راح تكون، فمن راح تفتحها راح تواجه بعض المشاكل، يعني يجوز تكسر عندك كليبسات بيها او ما تقعد عدل القزان. فالافضل انه واحد يشتري راديتر جديد ويفضها للشغلة احسن. ومثل ما تشوفون هذا راديتر جديد بالكرتون اشتريته. طبعا بالنسبة للأخوة اللي عندهم هذه السيارة الهوندا تيبرون، الراديتر مالتها هو مال الانترا 2005، الراديتر مال المي. وطبعا ايضا راديتر المكيف همينه مال الانترا 2005. فاللي يحب يبدلهن يعني لا يدوخ بيهن، فقط يروح يشتري راديتر مال مي، يقول له لابو المحل الانترا 2005. وايضا مال المكيف ايضا هم الانترا 2005، يشتريهن ويشدهن مباشرة مثل ما تشوفون. طبعا ايضا بالنسبة للسيارات القديمة الراديتر راح يكون مسدود 100%.
الافضل مثل ما قلنا انه نبدل الراديتر كامل، يعني مو بس القزان. هسه نبدي نثبت، مثل ما تشوفون هاي ثبتناها براديتر المكيف بهاي البراغي العشرة من الجهتين. وبعدها راح نشكل الجوينات الجوة. طبعا هذا الجوين مال المي نشكله ونشكل القفيص مالته، وهاي الصوندة مال الهيدروليك. طبعا شغلتها سهلة كلش، يعني ما تقبل غلط، كل شي بمكانه يرجع. مثل ما تشوفون هاي الصوندة ايضا مال الهيدروليك، ورجعناهن وبس نخلي القفايص مالتهن. هذه القاعدة مال البنكة مال المروحة. هذه ايضا هاي المرحلة الاولى تقعد هنا، والمرحلة الثانية تقعد هنا. 4 قواعد موجودة تقعد بها هذه القاعدة مثل ما تشوفون. هسه اول شي نخلي المروحة الصغيرة اللي صايرة على اليسار. طبعا يعني حاول قاعدها بحذر حتى ما تأذي الراديتر. طبعا مثل ما تشوفون هاي الصوندة مال المكيف تعيقها، لكن نتعامل وياها بحذر وندخلها حتى لو استغرقت ويانا وقت مو مشكلة، المهم ما نأذي الراديتر. ونقعدها بالقواعد ذني اللي شفتوهن قبل شوية. ونجيب المروحة الثانية ايضا نقعدها بحذر بالقواعد مالتها، قاعدتين الجوة. مثل ما شفتوا يعني شغلة سهلة. نقعدها بالقواعد مالتها بهالطريقة هذه. بعدها نربط البراغي مال المراوح، 3 براغي نثبتهن. ونثبت الجوين. طبعا شوفوا اصدقائي هذا اي جي ديلكو، يعني مقلد مو اي سي ديلكو. الاي سي ديلكو يجي اي سي، هذا مثل ما شفتوا جاي اي جي ديلكو، يعني هذا مقلد مو المي مال راديتر الاي سي ديلكو الاصلي. لكن اني مكون انه هاي العملية صارت بالعيد فما لقيت الاصلي، لقيت بس هذا المحلات قليلا فتحة، فجبته اضطراريا واجربه واشوف يعني شنو وضعه زين لو مو زين. طبعا مثل ما تعرفون عملية التنفيس اني شارحها بفيديو سابق، هي انه نخلي مي بالراديتر ونشغل السيارة الى ان تشتغل المراوح مالتها، وبعدها راح ينزل المي نضيف له مي مرة ثانية الى ان تشتغل المراوح مرة ثانية، وايضا ينزل المي نخلي له. بعدها نكون انتهينا من عملية التنفيس. واللي يحب يرجع للفيديو القديم اني راح اخلي لكم الرابط مالته بالوصف. وبهذا اصدقائي نكون انتهينا من عملية فتح وشد الراديتر تبديلها. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. مع السلامة.